السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس بخير. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على الاشتراك ديالكم. سمحوا لي تعطلت عليكم، لا هنايا ولا في الخدمه. كنت مريضه، دعيو معايا بالشفاء ان شاء الله يا ربي. دابا انا وليت شويه، ودابا نشارك معكم واحد الوصفه ديال الدواء ديال البرد. تقريبا راه كلشي كيعرفها، بغيت نشاركها معكم. هنايا درت انا نص كيلو ديال الشريحه، اللي بغى يدير كتر يدير كيلو ولا اللي بغى. انا هذا نص كيلو اللي درت. وهذه الثومه ها هي نقيتها وغنعمرها هنايا. كل وحيده غندير فيها وحيده ديال الثومه، ضرس ديال الثومه. واللي هي الثومه اللي هي كبيره نقسموها على جوج. نديرها زوينه للبرد، وبغيت نشاركها معكم. الله يشافي كل واحد. نحلو غير نص فيها، تحلوهاش كامله، ونديرو فيها طريس ديال الثومه. هاد الشريحه راه غسلتها ومسحتها، بقات فيها حتى شي حاجه. الضرس ديال الثومه اللي هو كبير قسموه على جوج. هانتوما البنات، انا غنديرهم دابا في الكسكاس يفوروا يطيبوا مزيان. انا درت غير نص كيلو، اللي بغى يدير كتر يدير. انا ما درتش الزعتر، اللي بغى يدير الزعتر يديرو، اللي كيبغي الزعتر. انا نديرهم في الكسكاس في البرما يفور، ومنين يفور مزيان هذا ونعاود نتلاقاو انا وياكم وانتم معايا باش تشوفوا كيفاش غادي ندير اليوم. ها هي طابت. هاد انا درت وحده في قلب وحده، واللي بغى يديرها عشوائي يديرها. هي راه طابت تبارك الله. غنديروها في القرعه ديال الدجاج، نخويو عليها الزيت البلديه. اللي بغى يدير الزعتر يديرو، انا ما درتوش. ياكلوها الوليدات الصغار والناس الكبار. الناس الكبار وحيده في الصباح وحيده في الليل، منين يبغي الانسان ينعس. والوليدات الصغار ديروا ليهم، قطعوهم طحنوهم بحال هكا طايب، وطحنوه وديروه بحال الشكل الكونفيتير. الا ما بغاوش ياكلوه بالمعلقه الوليدات الصغار، دهنوه ليهم في الخبيز في الصباح بحال الشكل الكونفيتير. طحنوه بشويه ديال العسل الحر الا كان، والا ما كانش ديروا السكر كلاصي وشويه الزيت البلديه وطحنوا هذاك الشيء. بالنسبه لبنادم كبير وحيده في الصباح وحيده في العشيه في الليل. تقريبا هاد الوصفه راه كلشي عارفها.
وعليهم الزيت البلديه. صافي ونديروها نحطوها في الكوزينه ونخليوها. ما ديروش بزاف، ديروا غير شويه باش منين تسالي عاوتاني صابوا وحيده اخرى، وحيده في الصباح على الخوا وحيده في الليل من بعد العشاء. طحنوه بحال شكل الكونفيتير هكا نيت تكون مبخره وكلشي، وطحنوها بحال الشكل ديال الكونفيتير وعطيوهم اما معالقه صغيورين الوليدات صغيورين ولا البنيتات الله يخليهم ليكم، عطيوهم شويه وإلا ما بغاوش دهنوه اليوم خبيز بحال شكل الكونفيتير، ديروا معاه شويه د العسل وطحنوه. هذا عندي النافع راه نقيته تقريبا شي رابعه هكاك، نقيته من الحجر ومغسول ومنقي من الحجر، ودابا غادي نخلطوه. هاد الوصفه راه زوينه بزاف بالنسبه للناس الكبار اللي عندهم الكحبه خاويه في هاد الوقيته ديال هاد البرد. راه زوينه هاد الوصفه، حاولوا تجربوها. اللي عنده، انا درت غير العسل العادي، واللي عنده العسل الحر ماذا بينا في الاحسن، واللي ما عندوش يدير غير العسل العادي. راه كاين العسل العادي زويون كيتباع في الحوانت. وغنخلطوه مع هاد النافع. هذا بالنسبه للناس الكبار اللي فيهم الكحبه خاويه، هذيك الكحبه الصعيبه. معلقه في الصباح على الخوا ومعلقه في الليل من بعد العشاء. تخلطوه بحال هكا غير الجهد ما يفزك صافي. ديروه في شي طاسه ديال البلاستيك ولا شي قرعه ديال الدجاج ويدار في الثلاجه. هذا كيبقى حتى سيمانه ونص تقريبا ولا 2 سيمانات، الا كان بخصوص الا كان فيهم العسل الحر بحال هكايا. ما يكونش خفيف بزاف، ما يكونش ناشف. صافي هذا راه عرفتي المذاق ديالو غزال بالنسبه للناس اللي عندهم الكحبه خاويه. وبصحتكم وراحتكم. هذا دابا غيدار في شي قرعه ولا شي بلاستيكه ديال صغيره هكايا ويدار فيها ويدار في الثلاجه في الصباح قبل الفطور وفي الليل من بعد العشاء، حتى الواحد منين يبغي ينعس وياكل. هذا راه فيه ريحه زوينه، انا كنخلطو الريحه ديالو زوينه فيه. وكنشكركم بزاف وكنتمنى هادشي يعجبكم.